نفرضوا اللي انت صنعت application web، واللي l'application نتاعك هذه موجودة والا hébergée على serveur 2 giga de RAM، 4 cores CPU، ومشيت معاك الدنيا، وبشويه بشوية 100 utilisateurs، 200، 300، 400، et cetera، بدا يكثر ال trafic على ال site نتاعك. ولهنا بالطبيعة ال serveur ما يتحملش ال trafic هذا الكل. بشوية بشوية باش يبدا كل ما يزيد ال trafic، كل ما ال serveur باش يتعطل، وكل ما l'application نتاعك باش تبدا ترزان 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 لين تكراشي. وهذا اكيد جدا ما يساعدكش، خاطر انت ça y est بديت تتعرف والكل، و l'application نتاعك بدات تعرف، طف يولي ال site نتاعك ما عادش يخدم، و les utilisateurs يحبوا يدخلوا على ال site فما ينجموا. ولهنا بالطبيعة هذه مشكلة كبيره. هذاك علاش انا لهنا كان صارت لك المشكلة هذه باش نعطيك الحل. قبل ما نعطيك الحل، عمل j'aime للفيديو، save باش نجم ترجع له مرة اخرى، واكيد جدا اعمل follow باش تشوف des vidéos كيما هكا. الحل يا سيدي هو حاجة اسمها ال load balancing. ايش معناها ال load balancing؟ ال load balancing انه احنا ناخذوا l'application تاعنا ونحطوها copie على serveur، copie اخر على serveur، copie اخر على serveur. يعني لهنا عبارة باش نصنعوا des instances من l'application تاعنا على برشا سيرفرات، وهكاكا يكون ال site نتاعنا ولا l'application تاعنا available ديما. ايش معناها available ديما؟ والا plutôt كيفاش باش تكون l'application تاعنا available ديما؟ هو انه هاك ال trafic هذاك، ال1000 ولا ال2000 ولا 3000 les utilisateurs اللي باش يكونيكتيو على l'application تاعنا، باش يتقسموا على les serveurs هذوك. مثلا 100 باش يمشيو لل serveur الاول، 100 باش يمشيو لل serveur الثاني، 100 باش يمشيو لل serveur الثالث، 50 لل serveur الرابع، et cetera. واللي قسم هال trafic هذا يتسمى load balancer. donc الحل نتاعنا لهنا هو ال load balancing، ان نعملوا instance من l'application نتاعنا على برشا سيرفرات. وهذا ايش معناها ال load balancing. انت توا كان تعرف حل اخر للمشكلة هذه، اكتب لنا في ال commentaire.